السلام عليكم. في هاد لا فيديو غنكملوا الشرح ديال لا بواط ميرفي. حنا باقين في الفصل الاول. قبل ما نبداو ما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يبدا يوصلكم الجديد. هادشي الا عجبتكم هاد لا ميثود باش كنشرح وديروا لي لايك. يلا نبداو على بركه الله. Je crois n'avoir jamais mis les pieds dans un bain depuis mon enfance. يعني كنظن ما عمري حطيت رجليا في شي حمام بلدي مني كنت باقي صغير. يعني هنا راه سيدي محمد ادولت اللي كيهضر. Une vague appréhension et un sentiment de malaise m'ont toujours empêché d'enfranchir la porte. يعني دائما تيجيني واحد الاحساس خايب بزاف تيمنعني نحل الباب ديال شي حمام. à bien réfléchir مني فكرت مزيان. Je n'aime pas les bains ما كيعجبونيش الحمامات البلديين. La promiscuité, l'espace d'impudeur et de laisser aller que les gens se croient obligés d'affecter en de tels lieux mon écart. يعني la promiscuité هو داك الاختلاط اللي تيكون في الحمام. l'espace d'impudeur هو داك المكان اللي فيه قلة الحياة وقلة الاحترام، حيتاش بنادم تيحيد حوايجو باش يعوم. هادشي ما تيعجبش سيدي محمد، هادشي بالنسبة ليه قلة الحياة. ودوك الناس اللي تيبقاو غاديين جايين في الحمام اللي تيتسحب لهم راسهم واش اوبليجي واش ضروري يديروا هادشي. المهم هادشي ما تيعجبنيش. مي مون فون واخا كنت باقي صغير جو سونتي سورتو سو غرويمون دو كور هيومن. انا كنت نحس وسط داك هاد الازدحام ديال الاجسام البشريه دون سو دومي جور انكيتون. يعني في هاد نص النهار حيتاش تمشيو للحمام تيبقاو تما كنص النهار. المهم كيتعطلوا. المهم هادشي كيقلقني بزاف. une odeur de péché واحد الرائحه ديال الاثم. sentiment très vague واحد الاحساس غامض بزاف. surtout à l'âge où je pouvais encore accompagner ma mère au bain mais qui provoquait en moi un certain trouble. واخا اصلا كنت في واحد العمر اللي باقي اصلا تنمشي مع ماما للحمام، هادشي كيخليني نحس بواحد الاضطراب. Dès notre arrivée nous grimpâmes sur une vaste estrade couverte de nattes. يعني مني دخلنا للحمام، من وصلنا للحمام ديك الدخله ديال الحمام فين تنبدلو حوايجنا كاين تماك كاين فراش كاين الحصيره. Après avoir payé 75 centimes à la caissière مني خلصنا 75 ريال لا كيسير، هذيك اللي كتخلص هذيك اللي مكلفه بالحمام. Nous commençâmes notre déshabillage dans un tumulte de voix aiguë. يعني بدينا كنحيدو حوايجنا في واحد الصداع وفي واحد الصوت مخلط. Un va-et-vient continu de femmes à moitié habillées. يعني عيالات غاديات جايات à moitié habillées ما لابساتش كلشي. Des ballons de leur énorme baluchon, des caftans et des mansorias, des chemises et des pantalons, des haiks à glands de soie d'une éblouissante blancheur. يعني بداو كيجبدوا من البالوشون هي ديك الرزمه. كيجبدوا من دوك الرزمه حوايجهم القفاط دي مانسوريا دي شوميز لي بونطالون سراول دي حيك اغلون دو سوا دو نوبلويسون بلونشور. يعني هاد الحيك اللي مصنوع من واحد زعما اللي من واحد الحرير فاقع البياض. toutes ces femmes parlaient fort. كاع هاد العيالات كيهضروا بجهد. gesticulent avec passion كيتحركوا وعاجبهم الحال، زعما تيتحركوا وعاجبهم الحال. pousser des hurlements inexplicables et injustifiés. وكيبقاو يهضروا بالجهد وتيغوتوا. المهم هاد الغوات ديالهم وهاد الصراخ ديالهم ما تيتفهمش ليا وما كنعرفش علاش زعما تيديروا هادشي. Je retirais mes vêtements et je restais tout bête. يعني حيت حوايجي وبقيت عريان. Les mains sur le ventre يدي على كرشي devant ma mère lancée dans une explication avec une amie de rencontre. وجالس قدام ماما اللي جالسه هي كتهضر مع واحد المراه اصلا ما كتعرفهاش.
Il y avait bien d'autres enfants كاينين دراري وحدين اخرين mais ils paraissaient à leur aise ولكن هما كانوا مرتاحين. كوري entre les cuisses humides هما كيجريو وسط les cuisses هما الفخاذ المبللين les mamelles pendantes les montagnes de baluchons fiers de montrer leur ventre ballonné et leurs fesses grises. يعني هما تيجريو فرحانين باش يبينوا كرشهم المنفوخة et leurs fesses grises. Je me sentais plus seule que jamais. حسيت براسي وحيد كتر من العادة. J'étais de plus en plus persuadée que c'était bel et bien l'enfer. أنا تأكدت بأن هذا هو جهنم، يعني هذا الحمام راه جهنم. Dans les salles chaudes في هاد البيوت السخان بزاف l'atmosphère de vapeur يعني الجو داير بزاف فيه داك الجو فيه البخار بزاف. les personnages du cauchemar qui s'y agitaient la température finir par m'anéantir يعني في هاد البيوت السخان بزاف فيها هذاك الجو اللي فيه البخار vapeur ودوك الناس اللي دايرين بحال الأحلام المزعجة كي ساجيتي اللي ما كيزقاوش زعما كيتحركوا ما كيجلسوش. لا تمبيراتور فينير بار مانيونتير وهاد الحراره اللي سالت معايا صافي ما قدرش نتحرك. جو ماسي دون ان كوين جلست فواحد القنت ترومبلون دو فيفر اي دو بور وكنترعد بسخانه وبالخوف. Je me demandais ce que pouvaient bien faire toutes ces femmes qui tournoyaient partout, couraient dans tous les sens. بغيت نعرف هاد العيالات اش كيديروا هنايا تيجيو تيبقاو يدوروا في كاع تيبقاو يدوروا ما تيجلسوش وتيبقاو يجريو في كاع الاتجاهات. Traînant de grandes seaux de bois débordant d'eau bouillante كي ميكلابوسي او باساج وتيبقاو يعمروا دوك السطوله الكبار بالماء الماء سخون ومني تيدوزو تيبقاو مني تيهزو دوك السطوله تيدوزو داك الماء تيترش عليا مني تيدوزو. Ne venait-elle donc pas pour se laver هادو ما جايينش باش يغسلوا حالتهم. Elle y en avait bien une ou deux qui tiraient sur leurs cheveux يعني كاينه وحده ولا جوج اللي كيبقاو يجروا في شعرهم زعما تيغسلوا شعرهم. Assise جالسات لي جامب allongées ورجلينهم مسرحين protestant d'une voix haute هما تيهضروا بالجهد. Mais les autres ne semblaient même pas s'apercevoir de leur présence et continuaient leur éternel voyage avec leur éternel soudain. وهادوك اللي تيبقاو يعمروا في السطوله ديال الماء وهما بحال قلتي ما حاسينش كاع بالحضور ديال هادو اللي جالسين تيغسلوا في شعرهم ومن بعد صافي تيكملوا المشي والمجي ديال ديالهم اللي ما تينتهيش كاع وهما تيعمروا الماء. Ma mère, prise dans le tourbillon, émergeait de temps en temps d'une masse de jambes et de bras. ماما حتى هي راها غارقه في داك الزحام ديال الرجلين وديال اليدين المهم داك الزحام ديال العيالات حتى هي غارقه تما. Me lancer une recommandation ou une injure que je n'arrivais pas à saisir et disparaissait. وتهي كتجي كتعطيني واحد الامر ولا واحد المعيوره ولا كتعايرني واصلا جو n'arrivais pas à saisir يعني ما عرفتش اصلا علاش كتعايرني وعلاش كتقول لي هادشي et disparaissait ومن بعد كتختفي ثاني. devant moi قدامي dans un sous-vide في واحد السطل خاوي il y avait un pain encore كاينه واحد المشطه ديال القرن باش كيمشطوا الناس زمان. un gobelet de cuivre bien assis واحد الغرف ديال النحاس باش يهزوا به الماء. des oranges et des œufs durs ليمون كاين في داك السطل الليمون والبيض مسلوق. je pris timidement une orange je l'épluchai خديت بخجل واحد الليمونه l'épluchai نقيتها je la suçai pendant longtemps وبقيت كنمص فيها مده طويله.
لو روغار فاغ يعني ما بقيتش كنشوف مزيان، يعني الرؤية ديالي مضببة. Je sentais moins l'indécence de mon cours dans cette pénombre، يعني داك الاحساس ديال الاول بدا تينقص، داك الاحساس ديال قله الحياء وداك الشيء بدا تينقص حيتاش مركز مع ليمونة. Je le regardais se couvrir de grosses gouttes de sueur et je finis par oublier les femmes qui s'agitaient leurs seaux de bois et leur voyage inexplicable autour de la pièce. يعني صافي مركز مع ديك الليمونه، داك الاحساس بدا تينقص وبديت كنشوف في الجسم ديالي تيقطر بالعرق سيور، وصافي نسيت دوك العيالات اللي ما تيزقاوش، تيبقاو غير غاديات جايات، باش يعمروا الماء. المهم هادشي اللي تيديروا في هاد البيت ما تيبغيش يتفهم ليا inexplicable. Ma mère fondit sur moi، يعني ماما تلاحت عليا. Elle me plongea dans un seau d'eau، يعني غطساتني في واحد السطل تاع الماء. me couvrit la tête d'une glaise odorante، يعني عمرات لي راسي بواحد الطين المبلل بحال الغسول. Et malgré mes cris et mes larmes me noya sous un flot d'injures et de feu، يعني رغم الصراخ ديالي وانا تنبكي والدموع لي لارم، يعني بدات عليا تاني بالمعيور نزلات عليا بالمعيور العافيه زعما كتكب عليه الماء السخون. Il m'a sorti du seau، يعني خرجتني من السطل. me jeta dans un coin comme un pack، يعني خلاتني في واحد القنت بحال شي رزمه باكي. disparu de nouveau dans le tourbillon، يعني اختفت من جديد في داك الزحام وسط دوك العيالات. mon désespoir dura peu، يعني ديك خيبة الامل بدات تنقص. je plongeai la main dans le seau à provision et je pris un œuf dur، يعني لحت يدي في السطل ديال الماءونه وخديت واحد البيضه مسلوقه. gourmandise dont j'étais particulièrement friand، يعني gourmandise زعما لذيذه بزاف، زعما بنينه. اصلا انا تيعجبني المذاق ديال هاد البيض. je n'avais pas encore fini d'en grignoter le jaune que ma mère est apparue de nouveau، يعني مازال ما كملتش الماكله ديال داك الصفر وهي تبان ليا تاني من جديد. m'aspergea alternativement d'eau bouillante et d'eau glacée، يعني وبدات كتكب عليا الماء السخون والبارد. je me couvris d'une serviette et m'emporta à moitié mort à l'air frais sur l'estrade au baluchon، يعني لوات عليا واحد الفوطه بحال نصف ميت وداتني للبلاصه فين كيبدلو حدا دوك الروزان. je l'entendis dire à la caissière، وسمعتها كتقول لهاديك اللي مكلفه بالخلاص. المهم صافي غنحبس هنايا، المره الجايه نشوفو نعرفوا اشنو كتقول لهاد لاكيسيا. صافي وصلنا لنهايه ديال الفيديو، ما تنساوش ديروا الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يبدا يوصلكم كل جديد، وبالتوفيق. بسلامه.